يا صباح ومساء الخير لقلوبكم الحلوة، كيفكن؟ طمنوني عنكم، ان شاء الله تكونوا بخير. انتوا عم تحضروا فيديو اليوم، اشتقت لكم كتير ورجعت لكم بفيديو جديد. الفيديو اليوم متأخر كتير لينزل. كنت هيك شوي تعبانة وقربت القريب بالصيف كتير صعب مثل ما بتعرفوا، وهيك بنفس الوقت يعني كنت حاسة هيك باكتئاب وملل، يعني مالي خلق اعمل شي، بس مع هيك لازم الواحد يعني بيجي على حاله وبيتنشط. فهيك اليوم مثل ما شفتوا فإنه الصبح سويت كابتشينو إلي ولزوجي، وبعدين بدي أحكي لكم قصة هدول المراوح. كنا موصيين من الترنديول على مراوح، والمفروض هن إنه ماكسيموم 4 أيام بيوصلوا لعنا، وصارت موجة الشوب. كان عندي مروحة يعني نص عمر، يعني بدكم تقولوا عم تشتغل وتوقف بنفس الوقت وهيك، بس آخر شي ما عاد اشتغلت أبدا والدنيا كتير شوب. فوقت اللي تواصل معهم زوجي انه خلص ما عاد بده يعني انه يرجعهم وخلص، يعني هو نحن ليش وصينا عليهم على النت؟ لانه بحكم شغله صعب انه يروح ويجيب المراوح وهيك، فإنه خلص يعني بيوصلوا على البيت هيك بيكونوا تمام، وكان سعرهم حلو على الترنديول يعني. فبصراحة لما كتير هيك تأخروا وصار في ما بعرف خربطة بهيك شغلات، فدق لهم وأبطل الطلب. فبعدين بالصدفة هو وبالبيم شاف هدول المراوح تنتين كتير ظراف. أنا لأنه كمان عند ابني بغرفته مروحته كمان تعطلت لأجل الحظ، الدنيا كانت شوب كتير يعني ما بينقعد أبدا بلا مروحة. فجابهم كتير ظريفة، فهيك نازلين بالعروض. سعرهم حلو ونوعيتهم منيحة نوعا ما. سبحان الله كيف هيك رب ضارة نافعة. يعني هيك توفقنا فيهم بسعر حتى أرخص من ترنديول، والماركة كتير منيحة. فهيك بعدين ما هو ركبهم وكذا، أنا اليوم ناوية أطلع برات البيت، فهيك بدي جهز حالي، ولا هيك انتبهت إنه كتير صاير عندي فرق بالحجاب، وإيدي بنفس الوقت كتير مسمرين من الشمس. فبصراحة أنا بحط واقي شمسي، بس هالفترة في موضوع معين يعني عم أمشي فيه، فعم أضطر روح وقت طويل أحيانا، فعم أرجع مالي حاطة واقي إلا يعني بعد 3 ساعات ما عم يتجدد، فعم أرجع بذروة الشمس. فبصراحة كتير انلدعت هالفترة. فهذا الواقي أنا بعمله على فكرة من أيام سوريا، وبنساه كل فترة، بقول إنه لا لازم كل فترة لو مرة بالأسبوع أعمله، كتير ظريف. بيخلي هيك بشرتكن عن جد مثل اللولو بتصير، على قد ما هيك بتصير ناعمة وطرية، وبيفتح درجة. هلا نوعا ما أنا عندي صار تقارب بقى، ما عاد في فرق كتير بالحجاب، يلي هو معلقة رز مطحون مع معلقة لبن ومعلقة حليب، يعني يكونوا قد بعض، تيصير القوام يلي شفتوه بالفيديو. بتطبقوه على بشرتكن وبتتركوه 20 دقيقة، بعدين هيك بتقيموه بشكل دائري مشان يصير في تقشير للبشرة، وبتغسلوا بأي صابونة مناسبة للبشرة تكون. وإذا بتحبوا بعضها ترطبوا ممكن، بس هو مو بحاجة ترطيب أصلا، بتحسوا بشرتكم هيك صار فيها مثل ملمس ناعم يعني، ما لها ناشفة. اليوم بدي اجتمع مع رفقاتي، إلنا زمان ما اجتمعنا من أول الصيف، عم نخطط لنطلع مشوار، وسبحان الله كل شخص له ظروفه هيك، فما تزبط إنه نجتمع كلياتنا سوا. صدفت هيك بقبل بيوم إنه خلص قررنا نطلع على هذا المطعم كتير كتير حلو، وموقعه كتير حلو بنفس الوقت. اللي عجبنا فيه شو يا حذركن، إنه في مكان للألعاب للأولاد، يعني بنقعد بركونة، لأنه البركة نحن كتار، فوقت اللي عم نجتمع ما عم يهنونا بالمشوار، فهيك هن انبسطوا ونحن انبسطنا. فهيك في مكان كتير حلو محمي، وبنفس الوقت فيه هيك شاشة إذا حبوا يتفرجوا، في ألعاب مناسبة لإلهم، وهيك مسكرة كلها سفنج، فهيك قضوا وقت هن كتير حلو، وبنفس الوقت نحن كتير انبسطنا الحمد لله. ما حاطين. هو صاير المطعم 3 طوابق، اسمه مطعم الكمال باسنيورت منطقة أرتشلي. ليلي حابين هيك يروحوا هيك بهالفترات، كتير حلوة الروحة لعنده. الطابق الثاني حاطين فيه الألعاب وهيك صالة يعني بتقعدوا فيها، بس بصراحة هيك فوق حسينا قهوة. فوقت أمنا إنه الأولاد خلص يعني مأمنين وهيك عم يلعبوا تحت مبسوطين، طلعنا قعدنا فوق، لقيناه هيك أشرح شوي، فهيك قعدنا مثل ما شايفين القعدة كتير حلوة، واستنينا هيك شوي على بين ما يخلص الأكل.
فكان بهالوقت الأولاد انبسطوا ونحن قضينا وقت مثل ما خبرتكم. كل مين طلب شي اللي جعباله. أكله بصراحة كتير طيب. أنا طلبت سندويش زنجر، صراحة أكله طيب ونظيف الحمد لله رب العالمين. فهيك صاير صعب بهالفترة الواحد يلاقي هيك مطعم يكون نظيف وأكله طيب وبنفس الوقت ينبسط هن، يعني بننبسط نحن والولاد فيه. هلا عادة وقت بنروح لمكان وبنكون كلياتنا كترة هيك بنروح على مطعم، وإذا يعني إذا خصوصي إذا مكان مو جنينة يعني الأولاد مو سارحين فيه، فما بنصدق إمتى نخلص أكل ونمشي. فبس لأنه كانوا هيك سارحين ومبسوطين ونحن هيك قاعدين كانت القعدة رايقة، فهيك شربنا شاي بعد الأكل وقعدنا نلعب لعبة الصراحة. أكيد بتعرفوها، هي الغاية منها أكيد مو الموضوع الصراحة، لأنه نحن رفقات كلياتنا يعني ما في شي مخبى عن بعض، بس هيك سبحان الله في أسئلة هيك بتستفيدوا فيها من خبرات بعض. فهيك قضينا وقت كتير حلو. قد ما حاولنا بنهارنا ما نفوت على المطبخ ونعمل شي، فلا غنى عن الفوت بصراحة. صار له فترة ابني طالب مني الكوكيز شايفة على اليوتيوب، فخلص مشتهية وقلت يعني بما انه ما بدها وقت رح اعمل له اياها. هي بدها بيضتين وكاستين طحين وتقريبا 3/4 الكاسة زبدة تكون مدوبة على درجة حرارة الغرفة، يعني ما تكون كتير سخنة، وكاسة سكر على حسب الرغبة، وبعدين بتضيفوا ظرف فانيليا ورشة كربونات الصوديوم وبس. هيك بتكون خالصة كتير سهلة وسريعة وما بتاخد وقت. أول شي حطيت البيضتين، بعدين ضفت السكر والفانيليا وخفقتهم كتير منيح لحتى هيك تحسوا انه تضاعف قوام البيض، وهيك اللهم صل على النبي فتح اللون يعني. بعدين ضفت الطحين بالتدريج. هلا انا بصراحة العيار كاستين عادة بعمله، بس حسيت انه لا بس بدها عجين، عفوا بدها طحين اكتر، فضفت نص كاسة طحين كمان لحتى وصلت لقوام العجينة اللي بدنا اياه. هلا بصراحة بعد ما عجنتهم على هوا ما في شوب، فحسيت العجينة كتير رخت يعني، فحطيتها تقريبا 10 دقايق بالبراد لصار عندي هذا القوام. بعدين بنشكلها على شكل دوائر وبنكبسها كبسة وبنحط على وشها بشو حابين تزينوها. ممكن تحطوا حبيبات الشوكولا، ممكن مكعبات شوكولا أو سميري، وحتى فيكم تتركوها سادة وترشوا سكر بودرة كمان بتطلع شكلها حلو وكتير طعمتها طيبة. هلا أحيانا إذا عندي كاكاو بقسمها لقسمين وبعمل قسم بالكاكاو وقسم هيك بيضل سادة. فيكن بعد ما تشكلوها دوائر ما تكبسوها هيك، يعني هيك بتعطي كمان شكل حلو، بس أنا بحس إذا هيك كبسناها بتطلع رقيقة وبيطلع هيك شكلها حلو وظريفة بالأكل. فهيك بعدين زينتها مثل ما شفتوا بالسميري، طلع شكلها كتير حلو هيك وألوانها بتفرفح القلب.
هلا في ناس بعد ما تعمل العجينة بتشكلها على شكل دوائر وبتحطها بالفريزر وبعدين بتفرزون. هلا انا ما بلاقي لها طعم بصراحة، لانه يعني سهل من عملانها، بس يعني في عالم انه بتعملها وبتخليها بالفريزر لحتى كل ما اجى عبالهم بينزلوا كم قطعة وبيحطوها بالفرن. حطيتها بالفرن تقريبا 20 دقيقة. كانت جاهزة هيك لتحسوها اخدت لون شوي من تحت وهيك تضل شقرة من فوق. يعني هي طيبة اذا تأمرت، بس اذا ضلت هيك فاتحة بتطلع هيك طرية كتير وطعمتها طيبة. صفيتهم بهي العلبة وسكرتهم حتى كل ما اجى عبالهم بياكلوا منها يعني، وهيك بتضل طرية وما بتبات. فهيك كانت وصفة الكوكيز اليوم، كتير سهلة وسريعة، بنصحكم تجربوها وهيك رح يحبوها اولادكم كتير. عن جد طعمتها كتير طيبة وحلاوتها انه ما بتاخد وقت ابدا. وإذا وصلتوا معي لآخر الفيديو ما تنسوني من دعمكم باللايك، بحبكم كتير وبشوفكم بفيديو جديد إن شاء الله، وهلا بقولكم سلام.